اش قال لك الطبيب؟ عطاني الدواء وقال لي ندير شي تحاليل. ايوا على الله، على الله ما عرفتي كل خير على يد الطبيب. يا ربي امين. دوزي هذيك انت عاوزه تكملي شغالك وبارك الهضرة الخاويه. ايوا شنو درتي؟ اش قال لك الطبيب تا هو؟ قال لي عندي غير البرد وعطاني شي دواء غادي نجربو ونشوف. ايوا كاع هاد الدواء اللي درتي اشنو دار لك؟ اش قدالك؟ راك عاقرة بنيتي، راه ما كتولديش. واش بغيتي تبقاي تضيعي في فلوسك وفي الوقت؟ ايوا هادشي اللي عطاني الله، ما عندي ما ندير. ايوا هادشي اللي خاسرة. اش خاسرة انت؟ ما خاسرة والو، نادي هو الخاسر. شوفي غادي نقول لك واحد الكلمة ما تسمعيش ليها وما تديهاش فيها. فين عمر كان كلامها حلو وكيدخل للقلب. شوفي انا شنو دايرة ليا بالحق، انا والله ما سمح في حقي، عارفه ليها. انت ماشي بحال رقيه، انت الا مبقاش عاجبك الحال تقدري تقلبي على دار اخرى تخدمي فيها، اما انا شنو غندير؟ اش غادي نقول لك اختي؟ الله يجعل ربي ياخذ فيها الحق. هادشي اللي غادي نقول لك. مالها؟ اش بغات العقروشه؟ باغا تقدد بعدا عيالات الولد بحالك انت ما بقاوش. ظريفة كتحترميها، كتحترمي ولدها، كلام العيب ما كيخرجش من فمك. مالها؟ فين باقا شي مرت الولد بحالك انت؟ سنتيه هي ما عندها ما دير بهاد الهضرة كاملة، هي باغية غير الولاد. ما نكذبش عليك رقيه، خفت غير لما نولدش نمشيو نجيبو شي مرات دير ليا راجلي.